قتلت عدوا. اختفي أيتها الظلمات. تم إيقافه. استمتع بوجبتك. قتل. تجمعوا عند اللورد. مباراة رائعة. الشياطين ستستحم يختار بدمائها. العدو بطلاً. النور للصالحين فقط. Welcome شباب، وجبنا لكم فيديو جديد. راح نلعب بألوكارد 5 rank. ثوان حتى يصل الخصم إلى ساحة المعركة. اسحقهم. لقد ولدت. طبعا الأغلبية طلبوا مني ألعب ألوكارد، فجبنا لكم بهذا الفيديو. صح طويل شوي لكن بيحوي على مباريتين بألوكارد، فبتمنى تستمتعوا بالفيديو وما تنسوا الاشتراك بالقناة ووضع زر ال like، وشكرا. اختفي أيتها الظلمات. استمتع قتل بوجبتك. العدو. لقد قتلت. طبعا الشيء المضحك بالموضوع يا شباب انه انا كنت متصنف بألوكارد، مو ال season السابق اللي قبله، لكن اهملته فتره من الفترات لانه انا بتعرفوا انا main الدوس وبحب العب بالدوس دائما، فرجعنا لعبنا بألوكارد. فبتمنى تستمتعوا بهذا الفيديو. حسنا، تراجعوا. شكرا. اختفي أيتها الظلمات. اطلبوا الدعم. استمتع بوجبتك الأخيرة. مجزرة. قتل الحليف. اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك الأخيرة. لا يمكن إيقافه. السر بألوكارد يا شباب أنا حكيته بالفيديو السابق إنه وقت الدخول ووقت الخروج من ال fight هذا الشيء هو المهم، وسرعة الحركة بألوكارد. طبعا ألوكارد ما بطل سهل يا شباب، الكل بيعرف إنه ألوكارد damage ه جدا عالي، لكن بالنسبة ل متانته جدا ضعيفة، يعني just two hit بيموت. فانتم بتعتمدوا على لحظة الدخول بالتوقيت الصحيح ولحظة الخروج بالتوقيت الصحيح. انا ما بدخل او بتعمق بال fight اذا ما عرفت حالي انه راح اقدر اهرب او راح احقق kill ات واهرب فورا، فهذا الشيء لازم تتعلموه بألوكارد. قتل ضخم. اختفي أيتها الظلمات. قتل وحشي. طبعا لما بنوصل ل level معين يا شباب، لاحظوا ال damage كيف، وقت توصل ل level معين و gold وعدد kill ات معين يا شباب ال damage بيكون خارق، لانه بتعرفوا ألوكارد بيعتمد على ال damage الجسدي، الضرر الجسدي، والضرر الجسدي جدا عالي بألوكارد، خاصة بعد ال buff الاخير اللي اخده، وال life steal كمان اذا بنعتمد عليه في بداية ال game. يعني انا سرعة التعامل بال ult والهروب والخروج. لاحظوا يا شباب انا هاجمت فورا طلعت من تحت البرج. لقد ولدت متمردا. طبعا ال tank هون بيفكر اني ما راح اهجم عليه، راح يفكرني راح اتجاهله، بفكر انه ما معي damage، بس لاحظوا يا شباب انا ما راح اتركه، حتى ال tank ما راح اخليه يهرب. وقت توصل لهالمرحله بال game بألوكارد اعرف انك صرت من السهل انك تفوز بال game. لكن اعرفوا يا شباب انه ألوكارد early game hero، يعتمد على ال early game فقط، بال late game يكون useless شوي، فانتوا لازم تحاولوا تنهوا ال game باسرع وقت ممكن. انا هذا الشيء بكرهه بالابطال بصراحه، لكن اذا كان معك team قوي فراح تستفاد كثير. أيها الشياطين، المهارة سأطهر القصوى. الأرض بدمائكم. اختفي أيتها الظلمات. دمر حليفك برجا. دمر حليفك برجا. إيقافه. قتل مزدوج. دعني أريك فن اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك الأخيرة. أيها الشياطين، سأطهر الأرض بدمائكم. لقد ولدت متمردا. دمر حليفك برجا. اختفي أيتها الظلمات. لاحظوا يا شباب الضرر العالي، ولاحظوا ال life steal. طبعا يا شباب ما ننسى انه في فرق بالنتيجة في 31-2، يعني طبعا هذا يعني فرق بالمستوى، يعني فرق بال gold، هذا الشيء ما ننساه طبعا. بس لا تزعلوا يا شباب، جبت لكم فيديو واجهت فيه خصم قوي جدا وعانيت منه بصراحة. طبعا بنهاية هذا الفيديو في كمالة فيديو تاني كان جدا قوي، وانا ما توقعت اني فوز بهذاك ال game. احضروا الفيديو للاخير يا شباب واعطوني رايكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ووضع زر الاعجاب، دائما بحب بذكر لانه الاغلب بينسى. وشكرا. قتل الحليف. كل شيء سوف تحين نهايته. تم إيقافه. اختفي أيتها الظلمات. لقد قتلت عدوا. قتل مزدوج. دمر حليفك برجا. قتل ثلاثي. تراجعوا. لقد ولدت. اختفي أيتها الظلمات. تم إيقافه. انتصار كبطلا. الشياطين ستستحم بدمائها. بك في مواجهة الأبطال. قتل الحليف. أيتها الظلمات. قتل العدو. لقد قتلت عدوا. شكرا. تراجعوا. حسنا. كل شيء سوف تحين نهايته. اختفي أيتها الظلمات. أي استمتع بوجبتك الأخيرة. لقد ولدت متمردا. قتل الحليف. اختفي أيتها الظلمات. قتلت عدوا. مجزرة للعدو. قتل مزدوج. دمر أحد أبراجنا. تم إيقافه. دعني أريك فن القتل. أطلب دعم الحليف. اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك الأخيرة. قتل الحليف. قتل مزدوج. لقد ولدت متمرد. تم إيقافه. اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك. دمر أحد أبراج. لقد قتلت عدوا. قتل مزدوج. تم قتله. لا. قتل الحليف. هاجموا. قتل العدو. أيتها الظلمات. قتل العدو. أحد أبراجنا يتعرض للهجوم. لقد قتلت عدوا. طريقي. قتل الحليف. أطلب الدعم. حسنا. اختفي أيتها الظلمات. تم قتلك. لا أريد أن أموت. دعني أريك فن القتل. عدو اللورد. لقد ولدت. اختفي أيها الظلمات. قتل العدو. لقد قتلت عدوا. أحد أبراجنا يتعرض للهجوم. حسنا، حسنا. قتل مزدوج للعدو. قتل العدو. دعني أريك فن القتل. تراجعوا. لقد ولدت متمردا. قتل العدو. أيتها الظلمات. مزدوج للعدو. البرج الداخلي يتعرض للهجوم. قتل مزدوج للعدو. قتل الحليف. قتل العدو. تم إيقافه. دعني قتل أريك فن الحليف. القاعدة تتعرض للهجوم. قضي عليه. قتل العدو. قتل الحليف. قتل مزدوج. تم الدعس. أطلب الدعم. اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك الأخيرة. لقد قتلت عدوا. حاولوا ألا تقفوا في الطريق. قتل الحليف اللورد. لقد قتلت عدوا. كل شيء سوف تحين نهايته. حاولوا ألا دمر حليفك برجا. دمر حليفك برجا. في أيتها الظلمات. قتل الحليف. أطلب الدعم. هاجموا هاجموا. قتل مزدوج. دمر حليفك برجا. قتل مزدوج. دعني أريك فن مباراة القتل. رائعة. دمر حليفك برجا. استمتع قتل وحشي. أيها الشياطين، سأطهر الأرض بدمائكم. دمر حليفك برجا. اختفي أيتها الظلمات. استمتع بوجبتك الأخيرة. تم إيقافه. قتل مزدوج للعدو. اختفي أيتها الظلمات. تم إيقافه. استمتع بوجبتك قتل مزدوج. هاجموا. أيها الشياطين، سأطهر الأرض بدمائكم. قتل العدو. قتل الحليف. تتعرض للهجوم. تجمعوا عند اللورد. مباراة رائعة. استمتع بوجبتك الأخيرة. قتل العدو. تم الدعم.